السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم حبايب قلبي في قناة بيت منى. النهاردة بإذن الله هنعمل فيديو جديد هنتعلم فيه العيش أبو ردة. طريقته سهلة جدا وكمان فوائده كتيرة قوي. تعالوا نشوف عملنا العيش الحلو ده مع بعض ازاي. مقاديرنا النهاردة سهلة جدا، عبارة عن كيلو دقيق. الدقيق العادي اللي بنستخدمه في المخبوزات، الدقيق الأبيض حوالي كيلو، بس شلت منه تقريبا كوباية من الكوباية المعيارية دي. تمام. ومعايا كمان كوباية ونص من دقيق الحبة الكاملة أو دقيق القمح، ومعايا كمان نص كوباية من الردة الناعمة. هي دي بس مقادير الدقيق بتاعنا. كوباية كيلو دقيق ناقص كوباية ونص من دقيق الحبة الكاملة، ونص كوباية من الردة الناعمة، وكمان هاخد بقى رشة ملح ورشة سكر، وكمان كيس كامل صغير يعني من الخميرة الفورية. بقى نبدأ مع بعض ونعمل العيش بتاعنا اللي هنعمله ان شاء الله بمنتهى السهولة، وهتنبهري كمان بالنتيجة بتاعته، وهيكون يعني منفوخ كده من اول رغيف لحد اخر رغيف. اول حاجة عملتها ان انا جبت الدقيق بتاعي، وهبتدي بقى ان انا ادخل فيه علشان اشيل منه اي شوائب. وبعد كده برضو هطحن الكوباية ونص الدقيق الاسمر او دقيق الحبة الكاملة. طبعا لو تلاحظوا ان كان فيه شوايب برضو. وبعد كده هنخل كمان الردة الناعمة. طبعا المصفى دي ما كانتش نافعة، او المنخل ده ما كانش نافع للردة، كان عايز حاجة اسهل من كده، اوسع من كده قصدي. طيب وبعد كده حطيت نص معلقة صغيرة من الملح، ونص معلقة صغيرة من السكر، وكمان حطيت كيس الخميرة الفورية. انا بستخدم خميرة دريم، بتبقى خميرة مضمونة، اشتغلت بيها كتير وما شاء الله نتيجتها حلوة. يعني ما بحتاجش ان انا اختبرها بره الاول. وبعد كده انا حضرت جنبي حوالي 4 كوبايات من المية، هبتدي ان انا اعجن بيهم، بس طبعا هنزل تدريجي. العجينة دي النهاردة عايزينها تكون يعني ايه، بتلزق شوية، مش شوية بتلزق. علشان تدينا النتيجة اللي احنا عايزينها. يعني هتاخد مية شوية عن العجينة التانية، عن اي عجينة تانية يعني. زي ما انتوا شايفين شكلها عامل ازاي، ملزقة في ايدي جامد. هبتدي بقى ان انا اعمل مرحله اسمها مرحله اللت، اللي هو اللت العجين، ان انا ايوه بالشكل ده، ان انا اخده كده معايا في ايدي لفوق كده، الته بالشكل ده. طبعا بقى انا هلت فيه مش اقل، او اعجن فيه مش اقل من 10 دقايق، علشان يديني النتيجه اللي احنا عايزينها. شايفه العجينه بتاعتي شكلها عامل ازاي، بتبقى ملزقه. ولو تلاحظي كل ما العجينه بتتخدم صح العجينه بتسيب الجوانب بتاعه الحله اللي انا بعجن فيها بالشكل دوت. شايفه العجين عامل عرق وما شاء الله حلو جدا. ده شكلها بعد 10 دقايق من العجن. هسيبها بقى تخمر براحتها، غطيها بس اهم حاجة، وهحطها في مكان دافي وتخمر براحتها خالص. هي خدت معايا تقريبا حوالي ساعة ونص، عشان طبعا احنا في البرد يعني. تمام. ده شكلها بعد ما خمرت، ما شاء الله عليها حلوة جدا. انا جبت هنا كوباية من الردة، طبعا دخلتها برضو علشان يعني ما تكونش فيها اي شوائب، وهبتدي ان انا اقطع في العجينة. طبعا لو تلاحظي ان العجينه ملزقه في ايدي خالص، هحاول بس ان انا اسلك في ايدي كده، وبحطها في الرده من فوق ومن تحت، علشان خاطر اعرف اتحكم فيها. ملزقه خالص العجينه ازاي. رشيت الطبق اللي بحط فيه العجين بعد ما اقطعه، رشيته بالرد برضو علشان الكور بتاعت العجين دي ما تلزقش فيه. هخلص بقى كل العجينه بتاعتي. انا عملتها في طبقين، فانا هجيب اول طبق قطعت فيه العجين علشان يكون العجين ارتاح معايا، وهبتدي بقى ان انا ابططها خفيف كده. هتلاحظي ان العجينه معاكي لينه وطيعه ما شاء الله، يعني بتتفرد معاكي بمنتهى السهوله جدا، اهو بالشكل دوت. انا بس هوسع المكان علشان اعرف اشتغل براحتي. شلت الطبق خالص. طبعا هحاول اخليه يكون الرغيف يكون مدور على قد ما بقدر، وطبعا يكون سمكه رفيع علشان الرغيف نفسه يكون خفيف يعني، اهو بالشكل ده. دي واحدة كمان. نحطها الاول تبطيط خفيف بايدينا، وبعد كده نستخدم الفرادة علشان نفردها، ونحاول نخليها مدورة على قد ما نقدر.
طبعا دي بنتي واقفه معايا في المطبخ، بالنسبه لها يوم الخبيث في البيت او العجين بالنسبه لها يوم السعاده. بتحب جدا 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 ان احنا نخبز في البيت. مش عايزه اقول لكم قد ايه، يعني كانها راحت رحله فعلا. هي بتحاول تساعدني هي وتفرش لي شويه من الرده تحت الرغيف. هنبتدي برضو ان احنا نبطط الرغيف ده ونخليه مدور برضو على قد ما نقدر بنفس الطريقه. وطبعا حاولي تخلي سمكه يكون رقيق شويه علشان العيش يبقى معاكي خفيف بالشكل ده. طبعا انا بحطه على صينيه كبيره فرش عليها رده، برضو بحط الارغفه اللي بعملها عليها. هنا بقى جينا للبوتاجاز، انا حطيت الطاسه التيفال دي على النار، سخنتها جدا جدا جدا، وبعد كده حطيت الرغيف بتاعنا يعني عليها. واول ما تشمع بس من تحت حوالي 15 ثانيه هبتدي ان انا اقلب الرغيف بالشكل دوت. بعد كده انا هجيب الشبكه بتاعت شوي الفراخ، هشيل بقى الطاسه دي، انا هنقلها على العين التانية، هشتغل على عين البوتاجاز التانية، هحط عليها الطاسه والعين دي عشان التصوير، عشان اوريكم الرغيف ازاي بيستوي صح وبينتفخ حلو. دي الشبكه بتاعت الشوي جبتها، وطبعا النار متوسطه زي ما انتم شايفين. الرغيف ابتدى ان هو ينتفخ اهوت، ببتدي ان انا اقلبه اهو بالشكل ده. انا بس بحاول ان انا اقلب فيه علشان يستوي من الجنبين صح اهو بالشكل ده. ما شاء الله عليه انتفخ وبقى مية مية، شكله حلو قوي. بالنسبه لي دي لحظه السعاده برضو، ان بحب دايما العيش يكون كده منتفخ. تمام، نعمل واحد كمان. الطاسه اهيت هشمعه بس من تحت 15 ثانيه ومن فوق برضو 15 ثانيه. انا بس حبيت اوريكم ان هو ما بياخدش وقت في التسويه خالص، يعني العجينه اللي احنا عملناها دي ما خدتش معايا حوالي مثلا نص ساعه خبيز او اقل كمان. جبت الشوايه اهوت بعد ما شمعته على الجنبين في الطاسه، وبعدين بحطه على الشبكه اهو بالشكل ده. ما شاء الله العجينه الارغفه بتاعتي من اول رغيف لاخر رغيف كلها ما شاء الله عليها حلوه كده اهوت. بس انا بحاول بس احمره من الجنبين لان اصلا بحب العيش اللي بيكون لونه احمر. تمام، ده رغيف تاني. طبعا انا شغلت زي ما قلت لكم كده الطاسه على العين التانية، ببتدي ان انا اشمع عليها وانقل هنا علشان اكسب وقت وما اطولش الفيديو عليكم. وطبعا لو انتي شغاله يعني سبقتي الشوايه، قصدي الشبكه، لو انتي سبقتيها ممكن تركني العيش عادي وتعمليه بالدور على الشبكه بالشكل دوت. ما شاء الله شايفين حلو بجد. الخبيث في البيت يعني بركه وخير. اتمنى يكون فيديو النهارده عجبكم، وطبعا لو عجبكم ما تنسوش اللايك علشان اللايك هو اللي بيخلي الفيديو يوصل للناس كلها. اهو رغيف كمان اهوت. ده شكل العيش بتاعنا بعد ما خلصناه. ما شاء الله عليه تحفة، شكله تحفة وطعمه كمان جميل جدا. اتمنى تجربوه، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك للفيديو ده وسبسكرايب للناس اللي ما اشتركتش في القناة. ودمتم في رعاية الرحمن.